يا اخي والله انا قاعد احايل في تليفون صاحبي غريب ده. الغربة ما بس بعد عن الأهل، الغربة إنك تقع وما تلقى يد ترفعك. غريب. سيرة التليفون ناس الدوان نادير، اقسم بالله. أجواءكم هنا بالليل باردة يا أخي، ما زي أجوانا هناك. يا غريب، انا قلت لك حاجة ما بيضيع، ذوق طعم المر ما بيذوق طعم الحلو، عشان كده يعني ربنا سبحانه وتعالى دائما جعل الحاجات دي يعني مصايب، وقال شنو؟ والله ما شاء الله الدنيا دي لسه عندها ناس زي ديل يا أخي، والله ما شاء الله. إيه والله ندمانين ندم ما بعده ندم. الو، والله تمام الحمد لله، في المنظمة هناك. تليفونك يا اخوي. عافية لكم كلكم والله يا أخي. بارك الله فيك. تسلموا يا.